Comme c'était prévu, ماهوش باش يكون ماتش سهل. نلعبوا من النادي الافريقي، qualité technique énorme، maturité tactique كيف كيف. الحاجة الباهيه، ان شاء الله نكونوا نجحنا في ال choix tactique نتاعنا، خاطر c'est pas assez facile باش تجي الملعب رادس، tu presses haut من l'entame du match. Pratiquement la première mi-temps معناتها on a empêché النادي الافريقي باش يخرج بال circuit préférentiel نتاعو. هذا كان l'objectif نتاعنا، ما نخليوش يعمل les mouvements نتاعو في ال sortie de balle. هذا نجحنا فيه بنسبة كبيره. صاروا quelques décalages اللي عرفنا كيفاش نقفوا، on assure l'axe de but باش ما تمركيش النادي الافريقي. Sinon la deuxième mi-temps شفنا معناتها des changements malheureusement pour des blessures، donc on a essayé de combler le vide اللي خلاه زياد مشموم، كيف كيف ايوب مشارك، كيف كيف ريان الشيبي. Donc صاروا برشا des reconversions، un attaquant qui joue un pivot، un attaquant aussi qui joue un arrière latéral ou bien un excentré. Bon، هذوما هما الظروف، mais bravo نور الدين فرحاتي اللي il a sauvé معناتها les buts pas mal de fois، مجهود كبير باش خلينا ناخذ النقطة هذه. كذلك غازي عبد الرزاق، اسكندر العبيدي، les jeunes joueurs اللي اول مرة يلعبوا في رادس، كيما عطال عكرود، كيما جاسم عبشه، كيما ريان الشيبي، هذوما معناتها اللي ما خيبوش املنا ودافعوا بشراسة على النقطة هذه. هذا بصفة عامة على المباراه. نحكيو على الظروف العامة بعد قبل المباراه، كي كانت مجيء اتحاد رياضي بن قردان كان معناتها sur des bases وانه فما qualité technique، وهذه كانت موجوده. تو ça fait pratiquement 2 mois et 20 jours اللي نخدم. Après معناتها 2 semaines من الخدمه، نعملوا une prestation معناتها باهيه برشا امام الترجي الرياضي التونسي في بن قردان، وبعدها نخرجوا الملعب 15 اكتوبر اللي نعرفوا موش ساهل انه تخرج به في نقاط. خرجنا بثلاثة نقاط وقت كان l'effectif riche et complet. بعد ces deux matchs هذوما بداو les blessures musculaires et encore les résiliations de contrat، donc 5 joueurs qui ont résilié le contrat. Bon، نحترم وجهه نظر الادارة اللي interdit de recrutement l'équipe، ils ont besoin d'argent باش نحيو l'interdiction ونعملوا des recrutements. Les blessures, les résiliations, 5 joueurs, les blessures, 3 joueurs. Donc pratiquement 45% de l'équipe معناتها il était absent. Ça fait 3 ولا 4 matchs. ماهوش ساهل باش tu les gères. Bon، حاولنا نأهلوا بعض اللاعبين المباراة اليوم، ما سعفناش الوقت surtout. Le plus important توا انه في 48 ساعة المقبلين يتم تاهيل اللاعبين، اللي اسماء اللاعبين اللي عطيتهم للاداره، خاطر اذا ما تعملش résultat positif le prochain match، l'effort وال point هذايا ما عندها حتى معنى بالنسبة اليوم. Donc بالنسبة لي ce qui est primordial وما فيه حتى رجعه وانه les recrutements يكونوا موجودين في ظرف 48 ساعة باش نجم نخدم ونجم اذا جاو les recrutements هذوما نوعد جماهير الاتحاد الرياضي بن قردان انه باش يشوف prestation خير حتى من اللي شافها اليوم. حتى اليوم كيما قلت لك des jeunes joueurs اللي اول مرة يلعبوا، ان شاء الله يتم تدعيم ب des joueurs qualité technique و expérience اللي ان شاء الله باش يخلونا نعملوا phase retour محترمه ان شاء الله.